السلام عليكم الدراري. قبل ما نبداو هاد البارتي هادي ديال سورسين فور موروكو انترناشونال، غنوريكم كيفاش دابا التريلو خصو يكون عندكم. اوكي، الوغ تو دو هي find the category of product you want to sell, find where you want to source the product اللي نفسروها دابا. في كاتيجوري دوين get familiar with Trello، راه مازال كتولفوا على Trello. get familiar with the COD process, understand the COD process، فهموا كيفاش الكاش اون ديليفري خدام، باقي كتفهموه. شنو اليوم خصكم ديروا حيت شنا الفيديوهات اللي قبل understand what is the winning product، فهموا شنو هو الوينين برودكت وفهموا شنو هي الكاتيجوري اللي كتلائم الكاش اون ديليفري والكاتيجوري اللي خدامين عليها حنا دابا. اوكي، باش نتوما تخدموا عليها. اوكي، فكاتيجوري دان نتمنى انكم انستاليتو لهم وتفرجوا في برودكتيفيتي كورس ديالي. الوغ ندوزو للباوربوينت بريزونطاسيون ديالنا. وحنا دابا في قبيله هضرنا على دروب شيب كوزميتيك سوبليمنت هاند كرافت وكيفاش تلقاوهم. اوكي، وفسرنا لكم لي لاندين بيج، لي سيت انترنيت، دروب شيبين وداكشي. دابا بالنسبه للناس نهضروا بالنسبه للناس اللي كيبغيو يشريو برودوي من المغرب ويصيفطوه في المغرب. اوكي، الوغ حنا شنو درنا؟ فايت صيفطنا في المغرب وفايت كنصيفطو من المغرب برودويات كنسوسيو من المغرب وكنصيفطو بالواحد من المغرب. شنو درنا؟ صيفطنا لارتيزانا، صيفطنا الكوزميتيك، صيفطنا السوبليمنت. الحوايج نقول لكم علاش ما جربناهمش، مي بوتيتر نتوما تقدروا تجربوهم يخدموا لكم. حنا ما جربناش، كاين المشكل ديال لاطاي وما جربناش. الحاجه الرئيسيه هي ما نقدروش نبيعهم فوق $100 باش الوغ هذه هي الفكره الرئيسيه. باش تسورسي من المغرب خصك تبيع شي حاجه فوق من $100، يعني انك شريتي صاك ب 20 درهم خصك تبيعهم من 1000 درهم الفوق، ولا بعتي اي شي حاجه خصها تبيعها من $100 الفوق. علاش؟ حيت الشركات ديال الشيبين اللي كيصيفطوا من المغرب الانترناسيونال الخارج ولا الاوروب ولا هذا بالوحده غتقام عليكم غاليه. الشيبين عولوا على 200 درهم الوحده حتى 300 درهم حسب الدول اللي تصيفطوا. اوكي، الوغ لا نعاود الهضره، الا كنتو بغيتو تصيفطوا من المغرب خصكم الثمن ديال البيع ديال البرودوي خصو يكون 100 دولار الفوق، 100 120 150 حتى 200. اوكي، ما تقولش لي تبيع الزربيه حيت قلنا انا الزربيه فوق كيلو. باغ كونطخ تبيع كوزميتيك، تبيع سوبليمنت، تقدر تبيع الحوايج. ما عرفت انا كاين شي حوايج فوق 1000 درهم كيتصاوبوا في المغرب بيعهم. الارتيزان اوكي، كاينين بزاف برودويات اللي تقدر تبيع ب 1000 درهم، كوزميتيك سوبليمنت تا هو. غنوريكم امثله دابا. الوغ هما القواعد ديالهم. حنا الشيء اللي درنا زعما فحال ولا عندكم شي فكره ديال شي برودوي اخر جربوهم. مي كما قلت لكم لا كونديس حنا اللي بعناه هما الارتيزانا والهاند كرافت كوزميتيك والسوبليمنت. ما بعناش الحوايج وكلشي البرودوي اللي كنبيعو باش تصدق النمبرز اللي صدقوا مع الريتيرن مع داك الشيء خصو يتباع $100 الفوق. الوغ غنوريكم امثله ديال البرودويات اللي كنلقاو زعما اللي وريتكم قبيله 8 سي. دابا نوريكم واحد السيت انترنت. اكثريا نقولوا البرودوي اللي كيتباع اكثر بزاف في المغرب هو ارغان، ولكن ما تقدرش تبيع ارغان ان ارغان كنبيع ارغان، لا، كتبيع حل لابو ديالها ديال الشخص ولا الشعر ولا الضفران ولا اونتي غيد انسون. نعطيكم مثال ديال اللاندين بيج ديال اللي كيبيعوا في امريكان ديال ارغان، ولكن ما جاوش يديروا ارغان. اوكي، جاو باعوا الحلول ديال ارغان، باعوا 100 pure organic argan oil used daily to give your skin a healthy and youthful glow. اوكي، وشوفوا هنا كيفاش داروها. كولد بريس كوزميتيك ارغان اويل. كولد بريس زعما بريس مزيان، زعما لا بيورتي ديالو غارونتي. وكيبيعوا لي زعما الحلول ديال اللي كيعطي ارغان. ناتشورال سكين مويستر، سترينث نيل، improve hair quality, contain antioxidants and prevent skin aging. شنو هذا كيفسر ليا؟ فسر لي انا نقدر ندير 5 لي لاندين بيج وكل لاندين بيج كنبيع فيها ارغان، ولكن المشكل واحد، كنبيع حل واحد. ما خصناش نركزوا على ارغان، كنركزوا على الحل اللي كيعطي ارغان. صافي دي غنبيع اونتي غيد ولا شي برودوي للشعر، انه برودوي للشعر واعر وهذا، ولكن هو ارغان اويل. الكومبوزون ديالو ارغان اويل، حيت باغي نبيع ارغان من المغرب ونسورسيه من المغرب. نتمنى هذا مفهوم. حنا كنبيعوا الحلول ديال داك البرودوي ماشي البرودوي نيت. اوكي، فحال هنايا ناخذ الانجل ديال اكني يقدر ارغان اويل يقدر يحل المشكل ديال الاكني. انا كان عندي اللاندين بيج ديال الاكني.
هذا برودوي كوزميتيك اللي معروف دابا. انا كنظن انا بزاف الدراري يحاولوا يبيعوا اركان. الوغ عطيتكم اكزومبل ديال كيفاش تقدر تبيع اركان. الا كنتي تبيعو في الخليج ساهله، خذ هاد اللاندين بيج ترجمها، خلي الديزاين هو بدل فيه شي حاجات بيان سور. مي ملي كنقول خلي الديزاين زعما هادي تكون هنا الفورم، هنا كاينين في الاول هنايا ديال الايماج كامله فحال وهنا كتبين لك كاتيجوري زعما شنو هو لافونتاج الاول، شنو هو لافونتاج الثاني، شي بينيفيت. فين كيقول زعما فين كيبيع البرودوي، هنا كيعطي ريسك فري. هادشي اللي بغيت نقول. دونك طول لك على كنتو ترجموها، تقدر تاخذوا هاد اللاندين بيج ترجموها، تبدلوا فيها الديزاين وتبيعوها في الدوله اللي بغيتي، اسبانيا، الخليج، نسون. نهضروا عاوتاني على كيفاش تلقى برودويات اللي تقدر تشري من المغرب. اوكي ساهله، كتمشي للماركت بليس ديال المغرب، كاينين بزاف برودويات هما ديال الودائن التونيه، الزيت الطبيعي ديال الشعر، هما كاينين بزاف ديال اللحيه. هذا ما عرفتش، هذا تقدر تصاوب تلقاه في المغرب. هنا ديال الشعر، هذا منتج اخر ديال وقاله التنحيف. هما عاوتاني زيت ارغان، زيت تساقط الشعر، هادشي كامل كوسميتيك محسوب على كيتلقاو في المغرب. هادوك كاملين شي زيت بيو لتساقط الشعر. شي كتشوف انا بزاف كاين ديال تساقط الشعر. هذا هنا سيروم وغسول شجرة الشاي الطبيعية لمحاربة الحبوب. اوكي هذا كامل تا هو مصوب في المغرب. قضاء على تساقط الشعر، ديجا كيجوك افكار ديال البرودويات اللي كتلقى كيتصاوبوا في المغرب. معجون فم، هذا لا منصوبش في المغرب. ويخرجوا لي بزاف ديال البرودويات ديال الشعر. مي نتوما عندكم دابا فكره، فهمتوا؟ ابخي تمشيو عند اي واحد، بان لي شي واحد كيبيع بالجمله. كنقلب عليه. هذا منتج تجميل، جيل الام الظهر والمفاصل اللي كنا شفنا في اللاندين بيج. راه تقدر تشريهم من المغرب وقالوا يصاوبوا لكم من المغرب. المهم كتمشيو تشوفوا الماركت بليس. هذا اكزيما، هذا شتا كاين منتج كيتصاوب في المغرب. تبييض الوجه والقضاء على التجاعيد، هذا منتوج تا هو تقدر تشوفوا تصاوبوا في المغرب. وبيان سور ملي كنقول تصاوبوا في المغرب، تقدر هذا مبيض اسنان تا هو فايت لقيتو يقدر يتصاوب في المغرب. هادو كاملين برودويات اللي كيتصاوبوا في المغرب، وتقدروا ديروا الماركه ديالكم، واخا ما خصكمش تشريو الاف ديال البواطات. هذا ديال سميتو. اوكي الوغ بالنسبه للبرودوي ديال سورسين فور موروكو، هادو هما الطرق حنا اللي كنقلبوا عليهم كما قلت لكم في المغرب. وبالنسبه للمغرب تو سكي سوبليمنت وكوسميتيك، صراحه ما كاينش زعما مشكل. اوكي فريمون ساهلين. مي كما قلت لكم خصكم تحافظوا على لي كونديسيون ديال البرودوي. خصو ما يكونش يفوت 20 حتى 25% بالشيبين وبالكود ديال لو برودوي وبلي طاكس وكلشي. وتقدر دروب شيبين من المغرب، زعما تقدر تصيفط بواحد المغرب. نوريكم بعد ملي نهضروا على الشيبين. ولكن الكونديسيون ديالو ان خصو يكون يفوت $100 باش تبيع، حيت الشيبين غالي. الوغ لقيتي شي برودوي لانه ما باينش انه يقدر يتباع $100، ما تبيعوش، ما تحاولش تبيعو، حيت عاوتاني الناس ماشي مكلخين، عارفين البرودوي على كان كيحل شي مشكل كبير وما كاينش في ديك الدوله. ولكن ما تبيعش شي برودوي شريتيه ب 10 دراهم وتحاول تبيعو ب 1200 درهم. اوكي نتمنى ان هذا الفيديو كلير بالنسبه للناس اللي باغيين يبيعوا من المغرب ويصيفطوا من المغرب بوحده. وفي الفيديو الاخرى ان شاء الله نهضروا على كنتي بغيتي تشري برودويات من الشينوا وتصيفطهم، ولا كنتي زعما اكزومبل في كندا وبغيت تصيفط برودوي لدول الخليج، ولا كنتي في لوروب وباغي تشري برودوي من لوروب وتبيعو في لوروب. اوكي الوغ كان شي اسئله توجور في الفيسبوك جروب، ونشوفكم بعد. باي.